السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحلى المتتبعين والمتتبعات، البساطة مع أم رباب رحاب. اليوم جيتكم فيديو جديد ونهار جديد. إلى عجبكم الفيديو لا تبخلوا لي بهذوك جيمات الزوين من عندكم وتعليق زين مفنفن من عندكم. سابقا ما نبدا الفيديو نصلوا على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. كيف كتشوفوا في الفيديو هون، كنعت لكم المشتريات اللي بقاو ولا بازاد نصهم ديال المشتريات. كيف كتشوفوا نعت لكم النفاخات، الحلوى، جوج باكيات ديال الحلوى وواحد الباكيه اصلا كانت عندهم، جاتهم من مناسبة جابتها لهم خالة بوهم، صافي بقى لي فيها النص وصافي زادني هو جوج باكيات وباكيه ديال المسكه. انا كاع شفتها كاع ما نعتها في المشتريات. المهم باكية ديال المسكه صافي. هذا التزيين كيف كتشوفوا فيه الالوان والتركه، كيف كتعرفوا كيبغوا الالوان، قلت له خلط لي الالوان فيها ما ديرليش الابيض وحده. جاب لي هذاك الكرتون اللي ندير تحت الحلوة ديال الكريم، قلت له جيب لي مدور، جاب لي هادو المربعين. زادني هادو الفرقعات اللي يعني كيجيو فوق هذا السنجالو حلوة الكريم. انا ما كنديرهمش فوق حلوة الكريم نهائيا، بانهم كيطلصوا واحد المادة السامة ما كنديرها. المهم يشدهم التركة لا في يديهم صافي. هذاك السلوفان كيف شفتوا ديال الحلوة، وجيب حلواني، قلت له جيب الحلواني زعما بهذوك الرشامي ديال البوق ديالو. جاب لي هذا simple، هو ما عرفش جيب حلواني، جاب منه جوج، جاب لي هذيك السنتان. المهم داكشي اللي نزين به هون. جاب لي هذا ديال crème chantilly، والثانية هون هذا الطون جاب لي 4، وهذاك ديال الشكلاط صغيرة جابها لي باش ندير الدونات. جاب لي 2 كيلو ديال السنيده، خاصني السنيده، وهذيك فيها 2 كيلو ديال الدقيق الفرص حتى هو وفالي صافي. هادشي في المشتريات. سابق ما نبدا في التزيين للصاله، قلت انا ندير واحد الماسك زوين يبرد وجهي. سابق ما نلتها، وفعلا النهار كان طويل طويل، بانه هادشي ديال التزيين قبض لي الوقت قباله. صافي قلت انا سابق ما نلتها في التزيين ونعود شاطرني ندير واحد الماسك نبرد بعد به بوجهي. كيف كتشوفوا حليب النيدو، ودرت معاه كوتشاره ديال دقيق الزرع. دقيق الزرع راني دايرته في هذيك البطة ديال الشكلاط وصافي، وخلطته بالماء ديال الغدير وكوتشاره ديال المايزينا. هاد البطيطه دايرت انا ديال الشكلاط، هي منين خوات غربلت فيها شوية ديال دقيق الزرع وخليته بحال هكا سميتو لوجهي، فيما بغيتو نمشي له direct. بحال هاد البطة منين خوات لي ندرسها، هذه بطه صغيرة. المهم جابها لي على حسب ندير بها هادو، نزين بها ندهن بها الدونات صافي. منين درت الماسك وتغدينا وغسلت وجهي ودهنته، ودخلنا هون الصاله مع وليداتي الله يخليهم لي ان شاء الله، وفرحانين وما قدهم قداد، ما قدهم قداد، فرحانين مجتمعين عليا كاملين الله يخليهم لي صافي. كنفخوا هاد النفاخات بالمساعده ديال هاد البومبه ديال la piscine ديال وليداتي. la piscine صيفطتو لي ديك الساعة شحال هادي من تختي الله يطول عمرها. la piscine زوين كبير ما شاء الله، كنعمروا لهم كيدخلوا فيه ولادي كامل وحتى انا معاهم. يا غير يا خسارة ما كي هون ما كيحمى عندنا قباله. النهار اللي كيحمى la piscine، النهار اللي كيحمى باطل الحمان عندنا هون في بوجدور، هاد الصاله كنحيد منها الفراش وكنطلص فيها الماء والكوبه كاملة ولا النص، اقل من النص تحت تقريبا ديال الكوبه كامل كنعمروه بها. وكيدخلوا وليداتي وكندخل حتى انا معاهم في هذاك la piscine. مونك الله يمونك ان شاء الله. صافي، كيف كتشوفوني نفخ هاد النفيخات كاملين باش نشوف التزيين ديالهم. الحقيقة هذه هي شتو ديال البومبا، هذا هو ديالها، وفيها ثلاثة الروس، تبارك الله ما شاء الله زوينه. المهم شتي هذوك ثلاثة الروس اللي فيها، المهم اي راس بغيتي ديريه فيها، زوينة ممكنة. كيف كتعرفوا هاد النفاخات تجي تنفخيهم صعيبين. صافي، كان عندي واحد التفكير واعر واعر بالنسبة لهاد النفاخات. كان عندي ديكور زوين، تزيين خطير خطير، يا غير انا نسيت ما قلت لمول خيمتي، يعني نعد كنخدم في هذا، نقول له جيب لي واحد ديك اللصقه اللي كتلصق في هذا في النفاخات. هون كنعت لكم. بالنسبة هذا لمجرد فكره، اللي كيهمو الامر واللي ما كيهمو عادي، كي شافها كيف ما شافها. بالنسبة هذه ملي كتشرو بحال هكا لوليداتكم، حاولوا شوفوا ديك الكتابة ولا دوك الرموز اللي كتكون في النفاخه، ما يعودوا فيها الصليب، كيكون الصليب فيهم، ولا كتكون ديك العلامة ديال الشياطين، علامة شيطانية كتكون في هاد النفاخات. يستحسن تشرو بحال هكا فيهم وريضات، فيهم ارقام، فيهم اي تويشيات، نجيمات، الا داك العلامة ديال الصليب. بانني شفت شي من الناس كيشرو النفاخات ما كيردوا البال، كينفخوها ويزينوا دارهم بالعلامة ديال الصليب. مؤخرا شاف وليداتي كانوا في حفل وجابوا نفاخات، وانا كاع الحقيقة ما شفتهم، يعني شتبوهم كيطرطق النفاخات كامل اللي جابوا طرطقهم. قالوا هادو كاع من قاسوا عينيكم ملي ما شفتوا علامة الصليب؟ ها هما كامل النفاخات اللي رافدين وليداتي فيهم علامة الصليب. يستحسن فعلا الانسان كيتغافل على مسألة، غير زين ركاج يعلمها يوصلها لواحد ثاني. تمو نزينوا مسائلنا بشي حاجة ما هي صالحه. المهم اللي كيهمو الامر، ولا كيف قلت لكم كاين اللي ما غادي له، المهم غير يزين وصافي. كيف كتشوفوا هون كان راهو نهار مشحون عندي. واحد الوقت صافي عييت كل ساعة كان نقادها ونقاد النفاخات وكيطيحوا لي بيا. اصلا ما شريتش ديك اللصقه ديال اصلا ديال النفيفيخات كيكونوا يشدوا في النفاخه، وهما اللي ما معايا حد يعطيني فكرة ثانية بلا ما نتعب راسي. صافي نين ما بغاوش يلصقوا لي، ما كلشي استعمالات درت لهم اللصاق، سكوتش، داك السكوتش ديال الكاغد. هون جبت ديك اللصاق ديال السبيطار، داك اللي شايط لي انا من العملية، هو اللي كاع اللي نفع شوية، ولكن كيشد غير واحد ربع ساعة وكيطرطق. المهم عييت ما نفكر، اخر شيء ونفعني هو المسدس ديال الشمع، هو اللي تثبت لي هادو، رغم عنهم وحده طرطقوا لي وحده طاحوا، ولكن ما طاحوا الى نهار الثاني. المهم هذاك المسدس ديال الشمع كيف كتشوفوا هنا كنلصق مولي داك اللصق الثاني ديال الكاغط، يا غير ما تثبت لي داك المسدس ديال الشمع. كنسخنو مزيان، كيف كتعرفوا المسدس ديال الشمع كيكون حامي، ولكن انا ما كنطرحو على النفاخه نهائيا، الا طرحتو عليها غيطرطق طبيعة الحال. كنديرو على هذاك الصاك اللي ديال السبيطار، حداني كنديرها على الحيط ويلصق لي. المهم كيف شفتوها وما تبتهم بعد معاناة وواحد الوقت، واخا هكاك شد مني الوقت، وغير ما استسلمت بيا. كنشوف وليداتي دايرين بيا وفرحانين وانا ما زينت لهم، نكسحهم. قلت انا ما نفصل باطل معاهم، يعني نحاول نزينهم. والتركاب السكينين راهو لا شوي ويفرحهم، الا شي ما هو خالق يفرحهم. وقلت انا ما نستسلم الين نزينهم. صافي هذا هو التزيين اللي زينت، واخا طرطق لي ياسر وشي طاح لي وشي، كيف تشوف راه شحال طرطق وروينه روينه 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 نهار الحمد لله من شر جوايا. غير شي في ولادك، ما انا بعد كنقول شي حاجة تعبت على ولادي. ما نسميها تعب، العكس فرحه عليا شي حاجة ولادي، ماشي دارتها لحد ثاني، وليداتي نفرحهم ونفرح وليدات الناس، على فرحانين وليداتي، ونفرح حتى التريكه الثانية. صافي هون منين وفيت من هذوك النفاخات اللي قبضوا مني وقت، هون راه ما شي نقول لكم واحد الوقت لا مع دوك التزيين. صافي وبديت هنا كنصايب هاد المارشميلو، درتو بهاد الطريقة، درتو في هاد العويدات ديال السنين كيف كتشوفوا، كل لون خالفتو كيف كتشوفوا، ودرت عليهم هذاك السلوفان ديال الحلويات، راه كينباع عند صحاب الحلويات، ماشي هاد السلوفان اللي كنسلفوا به حنا ال dessert ونسلفوا به الكيكات وداك النوع هذا ديال الحلويات، كيتباع تقريبا شي 2 متر ولا متر ونص بدرهم ولا 2 دراهم ما تعرفت. المهم مول الدار هو اللي جابوا لي. صافي كندير له بحال هكا، كندير بحال شي فوينيده، كنلويه بحال شي حلوة وكنكردو مزيان كيف كتشوفوا. كان هاد السينته كنجبد هكا بالموس، كتعطيني واحد الشكل bouclé زوين. صافي راه ولا شوي تريكا يفرحهم. صافي هون مني غنكمل من هادو اللي ندير الحلوى. في هذا النهار كنبدا بالافكار هي الاولى، كنشوف اللي يصلح واللي ما يصلح حتى في التزيين. راه في هذاك التزيين ديال النفاخات راه كان عندي واحد التزيين كيف قلت لكم ديكور واعر، غير ما عنديش داك اللصق اللي كيلصق سكوتش ديال النفاخات. وحتى هون بديت كنزين بحال هاك الحلوى، دايرة الحلوى والمسكه، درت لهاد الكويغطات ديال madeleine ودرت عليهم هاد السلوفان ونديرهم بحال شي كموسه. وصافي كتبغي ندير لهم بحال هكايا، غير الكويغطات ما قدوني، وعقبت بدلت الديكور، قلت انا ندير النص هاك وندير النص هاك، ما جاني ما عجبني. راه مع هذا الديكور جا زوين، شي حاجة بسيطة بسيطة، اللمسة كديريها بيدك، ماشي شي حاجة مكلفة، شي حاجة بسيطة وعاجبه التركي. كنقول واش عجبكم ولا ما عجبكم، نجيب نقول بوكم يجيب لكم شي حاجة ثانية بحال هادو اللي كيجيو فيهم سميتو خنيشات جاهزين. قالوا هذا عاجبنا. التركة الصبيان هادو راه شوي كتدخل الفرحة لقلوبهم، شوي كتدخل لهم فرحه، وشوي كيقنعهم. راه اللي ما كيقنعوا شي الا الرجل الكبير، الناس الكبار هما اللي واخا كيف قالوا المصريين تشعلي حق صابعك كامل الشمع ما يرضيهم، وهما راضيهم وعاجبهم وفرحانين، الفرحة عليهم. صافي بدلت هذاك الديكور كيف كتشوفوا، وهما كيعاونوني الله يطول عمارهم. صافي كيعاونوك بحال هكا كيديروا الحلوى، كنقول لهم هاد ديروا القدر، يعود القدر مساوي. وصافي جبت هاد الميكه اللي ديال اصلا هاد الميكه كتجي من موريتان، درتها بحال هاد الطريقة، ودرتها بحال شي وريضه، وكنديرها بهاد السينته، وكنديرها ملي بحال نجرها بالموس بحال شي bouclé. وصافي التزيين بسيط بلمسه، شي حاجة دارتيها بيديك. وحتى انا فرحانة، حتى ماشي ولا وليداتي، انا فرحانة بفرحة وليداتي. ملي كنشوف وليداتي فرحانين هذاك هو الفرحة ديالي انا، بحال كانت الحفلة ديالي انايا ودارت انايا فرحانة بفرحتهم. صافي كنعدلوا هذا، والحقيقة شد لنا الوقت، واخا كتقولي هذا الشيء بسيط وكل شيء، يا غير كيشد الوقت، وخصوصا كيكون واحد اللي كيعدل. واخا كاع وليداتي يخليهم لي كيمدوا لي ويعمروا لي، ولكن كلشي الطاقة عليا انا، غير الحمد لله كلشي تخطى بخير وعلى خير وزوين. ومهم انا بعد عاجبني، واخا شي حاجة بسيطة عاجبتني، ما كلفت ملي على راسي شي حاجة ياسره. داك اللي نمشي نشري به شي حاجة بريستيج ولا نشري هانيت الفروح التركة اللي يجوا طويفيلات نفرحهم وندير بشي هكا بحال شي حاجة بسيطة. ميكا عندي متوفرة عندي في الدار، بلا ما نشري ميكا ثاني ونمشي نخسر فلوس بخروجو. يعني بحال تشري بحال الساشيات ديال الميكا تشري بدرهم الوحدة، وانا راني دايرة تقريبا شي 30 بياسه. انا بغيت ندير داكشي بالزيادة. صافي كملت من هذاك المسائل، جمعتهم، شطبت الصاله، جمعتها قادها. كنجهز هون الحشوه ديال البيتزا، كنوجدها. كيف كتعرفوا انا وحدي، زعما ما كاينه معايا طفيله اللي نقولها تصايبي لي حشوه ولا صايبي لي كلشي درتو بيدي، ما شريت حتى شي حاجة، حتى شي حاجة ما شريتها. كيف كتشوفوا معايا في الفيديو كلشي جهزته، كلشي عدلته، شي حاجة بسيطة، ماشي شي حاجة classe واعرة، شي حاجة بسيطة. واخترت ندير شي حاجة دارتها بيديا وعارفه اش كندير فيها. صافي هون عطيت منتي طلع، المهم كنعطيها ديك اللمسات الخفيفة، طلع لي البيض. صافي درت واحد، زدت واحد هذا العجينة ديال الجينواز، نزيدها ونطيبها باش ندير جوج حلوة ديال الكريم. صافي كيف العادة هذيك القويميله دورت عليها الكاغط وكنثبتو بهذيك العجينة ديال الجينواز. صافي ولا نطيبها ونخليها. المهم اللي قديت نقلع عني وما يشد لي الوقت نهار الحفلة. المهم انا هنا كنت الحقيقة كنوجد على اساس غدا لا ندير الحفلة. منين اتفقت على نسيبتي، كانت هذاك النهار الثاني معروضة المناسبة، هي وصاحبتها، اللي وليداتها صحاب ولادي، وطبيعه الحال ما لا يحضروا الحفلة وما يمكن انا ندير الحفلة ما حاضره كاع فيها نسيبتي وجارتها اللي هما ولادها صحاب ولدي. صافي اجلتها، قلت لها ماشي مشكل الى نهار الثاني ونديرها. هون طابت لي هذه كيف كتشوفوا الجينواز، خليها لين تبرد ولا نديرها في الفريغو. هون لا يوفى الفيديو. الا عجبكم الفيديو لا تبخلوا اختكم تعاليق الزينة و j'aime، وني بكم الى فيديو ثاني ان شاء الله. ما.